اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا منجى منك إلا إليك. سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان الذي أحصى كل شيء علمه، سبحان فالق الحب والنوى، سبحان خالق الأرض والسماوات العلا، سبحان خالق الأرض والسماوات العلا، سبحان من على العرش استوى. سبحانك ربنا ما أحكمك، وبحالنا ما أعلمك، وبحالنا ما أعلمك، وبالعباد ما أرحمك، وعلى تفريج همنا وكربنا ما أقدرك. سبحان الله والحمد لله والله أكبر ولا إله إلا الله. اللهم بنورك اهتدينا، وبفضلك استغنينا، وفي كنفك وإنعامك وإحسانك أصبحنا وأمسينا. أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك، وأنت الظاهر فلا شيء فوقك، وأنت الباطن فلا شيء دونك. أنت ثقتنا ورجاؤنا، يا حليما على من عصاه، يا قريبا ممن دعاه، يا قريبا ممن دعاه. نسألك اللهم أن تجعلنا من حزبك المفلحين، وأن تنجينا من عذابك يا منجي المؤمنين. اللهم إنا نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم رب جبرائيل وإسرافيل وميكائيل، نعوذ بك من حر النار، نعوذ بك من حر النار وفتنة القبر يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من يوم السوء وليلة السوء وليلة السوء وساعة السوء وصاحب السوء ومن جار السوء القبور في دار المقامة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم والمؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك رهابين، لك مخبتين، لك مطواعين، إليك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وسدد ألسنتنا واهد قلوبنا واسلل سخيمة صدورنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.